سلام سلام حبوباتي، le plaisir est pour moi. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مرحبا بكم على قناتي دولا تيفي. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اللي يحب الوصفة السهلة والسريعه والاقتصادية والناجحه يتبع معايا للاخير. نبداو بسم الله على بركة الله. ناخذ اي نوع من ال flan تاع نوار، انا ندير باطه واحده، تشوفوا واش راح دير لكم، وتزيدوا لها كاس ماء يغلي وتحركوها مليح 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 حتى يذوب flan هذاك في الماء تاعو. نحطها على جنب، نخليها تبرد، وحنحضر الكريمة تاعي اللي هي كاس poudre chantilly ونلحق له كاس حليب بارد جامد، ربع كاس sucre glace، واللي ما يحبش الحلاوة يستغنى عن ال sucre glace، تجي même حلوة بال flan وحدها. راح نضربوها، نطلعوها مليح حتى تولي هكا، نقلبوها ما تسيحش، ونضيف هذاك ال flan تاعنا اللي كنت حركته مليح مع الماء سخون. راح نضيفه مع الكريمة تاعنا بالتدريج كما راكم تشوفوا على عده مرات. هاي ليك المرة الاولى والثانيه، وهكا نبقاو نصبوا حتى نكملوا الاخرى. هاي ليكم جينا كريمة خفيفة ماهيش ثقيله، هاي ليكم ما تخافوش، هذا هو القوام المطلوب. راح نحطوها في les moules تاعنا ولا les boîtes jetables. هذوك انا ما عنديش جات في les moules. شوفوا الكمية اللي دارت لي، ربي يبارك على ما باطه flan وفقط، جاني هايل. حنحطه في ال congélateur يبرد لي واحد 3 سوايع ونخرجه. هاو ليكم كيف ما جا الشكل تاعو النهائي. واش نقول لكم يا حبوباتي، تاكلوا تستمتعوا، تفرحوا وليداتكم بحاجة باردة بآيس كريم يموتوا عليه الولاد الكل، وحتى يعني احنا نحبوا الكبار قبل من الصغار. يعني وصفة ما تكلفش خلاص. نحبكم نموت عليكم. لا عجبتكم la vidéo ديروا j'aime، ديروا abonner. واش نقول لكم، شهيتكم في الجنة. Au plaisir، سلام سلام.